فيما يتعلق بالموضوع المرتبط ب محكمة جنوب إفريقيا فوسفاط. أولا، منذ البداية كان المغرب واضحا أننا إزاء قرار سياسي وليس قضائي أو قانوني، قرار سياسي في مخالفة صريحة للقانون الدولي، وفيه تشويش على مسار أممي يعمل على تسوية هذا النزاع، وفيه انتهاك صريح لمقتضيات تهم الحرية الملاحة التجارية. وبالنسبة إلينا كان هذا التطور الخطير والغير المسبوق تطور ذي بعد سياسي. المغرب كان متأكد من قوة ملفه القانوني، باعتبار أن الاستثمارات المسجلة على مستوى الأقاليم الجنوبية فيما يتعلق بالفوسفات هي استثمارات تتم في إطار القانون الدولي وفي إطار مقتضيات السيادة الوطنية، وبالتالي لم يكن من خيار إلا الرفض الكامل. المكتب الشريف للفوسفات هو شركة قائمة الذات. الرفض بالكامل لما صدر عن المحكمة بجنوب إفريقيا، والتي أعطت لنفسها الحق في البت في هذا الموضوع. ولهذا كان موقفنا هو الرفض كما قلت كامل لهذا القرار ذي الطبيعة السياسية، قرار سياسي غلف بصياغ قانونية أو قضائية، لكن كانت مسألة سياسية. وكما قلت المغرب قوي. المكتب الشريف للفوسفات انخرط في سلسلة من الإجراءات. اليوم أصدر بلاغا، وسبق له أن أصدر بلاغا. هو شركة مستقلة قائمة الذات لها حساباتها، وسبق لها أن خضعت للتدقيق وبرز ليس فقط لمتعاملين معنا بل أيضا للعالم حجم الاستثمارات التي تتم على مستوى أقاليم الصحراوية الجنوبية، أثر هذه الاستثمارات على الساكنة، أن هذه الاستثمارات التي هي جزء من استثمارات عمومية، هنالك منظومة من الاستشارة للساكنة على مستوى البرلمان، أزيد من 50 برلماني نائب ومستشار على مستوى غرفتي البرلمان، فضلا عن نسيج كبير من الجماعات الترابية، أزيد من 80 جماعة ترابية، أزيد من 1000 منتخب، منظومة جهوية لها اختصاصات اقتصادية واجتماعية وتنموية وثقافية مباشرة، بمعنى لا يمكن أن نقبل بأي مزايدة في الموضوع. لهذا كان موقفنا واضحا، الرفض الكامل واعتماد ودعم كافة الخطوات التي ستتخذ في هذا المجال، لأن القضية ليست مجرد قضية قضائية سيبت فيها انطلاقا من ما هو قضائي، بل كنا إزاء قرار سياسي ظالم لبلادنا.